كلنا نايمين على الكراسي، جوا الكراسي. الله يوفقنا. لا، هاي شوف صور النسوان. ما يصير هيك، يعني المفروض الانسان، يا رئيس الوزراء، يا رئيس الوزراء، رحم على والديك، اذا تسمع صوتي تقبلها الناس. احنا صار لنا يومين هنا، يعني لا هم قايلين لنا اطلع ولا هم قايلين لنا روح. هسه شنو الحل؟ المن نوصل صوتنا؟ يا اتحاد يقول لك انا مالي غرض، يا اتحاد يقول لك انا مالي غرض. خوش، وين نروح؟ احنا رايحين لبيت الله عمي، ما رايحين شو اسمه، رايحين لبيت الله، نريد نزور بيت الله. اللي يزور بيت الله هيك يسوون بيه، نقول حسبي الله ونعم الوكيل على كل من سوى هاي الشيء. يا اخي خلي هاي الناس ناس كبار، هاي ناس معقبه، ناس هاي الشيبة شيبة، هاي الشيبة مباركة. يا مطار انت، يا مطار، يا مطار، هاي انت يا مطار. مطار البصرة عم، احنا مطار البصرة. يا رئيس الوزراء، اذا تسمعنا سوي لنا چاره، سوي لنا چاره يا محافظ البصرة، يا سعد العيداني، المن نروح؟ شو بعد اكثر من هاي شو نسوي؟ وين نروح؟ كل الرحلات جاية تطلع دبي وقطر. زين، ليش احنا واحد ما تطلع رحلة؟ السعودية ليش ما تطلع؟ ما هذا مش السعودية. صار يومين بالمطار. ناس احنا صار يومين.